السلام عليكم. اليوم جبنا لكم واحد جلابه اخر ما كاين، عباية طويلة مع عرض الهربه. قرب اخويا رشيد وريهم، شوف تبارك الله كي دايرة، والعرض والوفا. شوف الطرزه فين كاينه تبارك الله. دور اخويا رشيد عاوتاني وريهم هنا. تبارك الله ندور نوريهم اللوينات الجديد، واللي خاصو شي حاجة راه مرحبا به، تبيعوا بالجملة وبالتقسيط. شو اللوان كي دايرين تبارك الله. جلابه بلا قب، هذه اللي دايرة دابا في الطوندو تبارك الله المليح، والثمن خيالي. واللي خاصو شي حاجة راه كاينه النمرة، ومرحبا بكم. وما كاين الجديد وديما الجديد، وتسناونا كاين الجديد ان شاء الله. وندير لكم واحد الفيديو اخر على هذه عاوتاني. هاد القندوره تي راه دايرة حتى هي، وكاين الثمن فيهم خيالي. اللي خاصو شي حاجة بالجملة راه مرحبا به، تواصل.